انا سيقات باش نبيع تليفوني ما عادش فيها. هيا سيدك، شكون شاف غنية شابة زمارة، شابة إيرة، ما شاء الله وتبارك الله، عملت لنا غنية اسمها ألف صداق ولا زلة. ما كاين والله ألف صداق ولا زلة، وعلى الله ما شاء الله عليك يا الشابة، اسم الله. غيري ما كاين والله ألف صداق ولا زلة، وعلى الله ما شاء الله عليك. الله سمير وما هو كل مرة جايب لنا وشقة من كباريه، حسيلو ضيوف الكل يختار فيهم هاك البلايص. والله تصدقوا سمعت الغنية تتذكروها، غنية أنا ولد عواطف هذيك بالضبط، حسيلو هي ماخذة الفكرة من عند ولد عواطف. المرأة عمرها 30 سنة، معاسة 5 مرات وجايبة الصغار وباش تعرس بالسادس هاو في الثنية، وحسيلو الليفلوات الكل سكرتها. والله ماني فاهمة قاعدة تعرس بال contrat ولا شنو حكايتها. من هنا ل 2030 نلقاها مسكرة ل 500 راجل إن شاء الله. هذا يدل على حاجة بركة اللي هي عديمة عشرة، لا أكثر ولا أقل. والله ماني نتنمر، أما والله كي نتفرج في الكليب يجيت قدامي تصوير بقرة هولندي، والله ماني عارفة علاش. بالله أمنيتي نسأل الرجال اللي خذوك علاش سايبوا بنات العائلات وخذوك انت. بالحق مسكينة تونس، الناس اللي قاعدة تطلع وتتشهر فيها كانها زريعة ابليس هذيا، كانها المناظر. سيدو انا نتوقع الغنية الجاية تكون اسمها قلقان. بالحق هذا زمن التفاهة والتافهين، ملا قدوة جايبينها في التلفز. الحق ربي يلطف بينا وكهو.